السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكم دايرين خوتي خياتي، أهلي وناسي وحبابي الطيبين، كي راكم دايرين كاع غاية؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. صحيتوا بزاف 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 التعليقات الشابين والكلمات الحلوين والطيبين اللي راكم تكتبوهم لي في التعليقات. ربي يجازيكم ويفرحكم كيما راكم مفرحيني. وفضلا وليس امرا، لايك واشتراك وكلمه شابين وطيبين، وربي يجازيكم ويفرحكم، امين يا رب العالمين. تقول صاحبة القصة: انا وسميتي نورا، كنت متزوجة براجل مطلق زوج نساء قبلي، وانا ما نعرفه ما يعرفني امام الله، غير بابا زوجني. نهار اللي جاو خطبوني كي الام تاعي كي خاوتي الشاشره ما قبلوش، حتى انا ما قبلتش. قلت لي هو علاه انا نشيره صغيرة ومازالني عزبه ومازالي جاية للدنيا ندي واحد مطلق وكبير عليا وزوج نساء. اما رفضت وخاوتي رفضوا، بصح بابا لا، راسو يابس وخشر راسو، قال لهم غير هي اللي تديه، عياو ما يشرقوا معاه، عياو ما يغربوا معاه، قال لهم والو، غير هي اللي تديه. تشابكت تما هي وياه، قالت له نتايا كي تعرف باباه وباباه كبير، بصح الشير يا وليدي ما تعرفش الولد، كي طلق زوج نساء صافي راه فيه حاجة. الاولى ونقولوا بالك منها كاش ما هاو الزوجة ليه وعلاه يطلقها، صافي هو عنده شي حاجة. جاو للدار خطبوني والرجاله تفاهموا كل شيء برا برا، من بقات في نساء ما هضروا حتى كلمة، غير الهضرة العادية اللي بيناتنا. تزوجت وروحت لدار العريس تاعي، قعدت عندهم سيمانه. العجوز طيبة كالسكر، غاشيه لي تما ما كانوا يقولوا لي والو، لا يندهوني ولا يخربوا فيا ولا يقولوا لي حتى للزير هيه. اكمل سيمانه الغالي وقال لي هيا وجدي قشك ويا نهودو. قلت له وين نهودو؟ وهو كان عنده دارو وحده من قبل كاع، من المرا الزوجة داروا له دارو وحده. حشمت على روحي يا حوجي، انا قلت له تبهديله ايه تبريتي، كيف عروسه ما لحقتش شهر تخمل قشها و direct تفرق، ما جاياش هادي حشومه. وهو كي شغل زعف من هدرتي وما عجبوش الحال، قال لي سمعي الا كي باغي تقعدي هنا شهر كملي عندهم الشهر هنا وروحي لداركم خلاخله كملي شهرين. اخلعني في الجواب تاعو، ياك كان ناس ملاح وعاقل وما يرجعش الهضرة. كي دعوته رحت للبيت تاعي وجات عندي امو وشيري اختو، قالت لي مالكي تي وياه يا حوجي، ما لحقتي السيمانة بديتي تي وياه؟ قلت لها يا خالتي مشي انا. قال لي وجدي روحك وهياي، وانا بنتي حشمت على روحي، حنا ماشي كيما هكا حتى تجي الزوره ونروحو نفقدو اهليتنا. قالت لي يا بنتي راكي مسامحة ولدي وجابته كلشي ونعرفو كي داير. شوفي يا بنتي الا باغي تاخدي الراي وتعيشي، روحي نقول لك ما تعاسريه، ما تقلبي على هدرته، ما تحيري فيه، واش يقولوا قولي واه. قلت لها ليه نقول واه، وانا شاني دايرت له، ما قلت حتى حاجة اللي ضراته. رواحي نقول لك، قالت لي اسباب الطلاق نساه القلق تاعو، واك هو من قلبه لداخل حنين وبيض، ما عندك ما تقولي فيه، وفي وقت الشدة تصيبيه، بصح فيه واحد الحياة ماهيش مليحة، مقلق بزاف، مقلق وما يحملش الهضرة. قلت لها صح، قلت لها هذه ماهيش جديدة عليا، حتى انا في الدار وعندي خاوتي حوجي انا كي مقلقين على الشعرات الغالي في الوجه. قالت لي لا تبغي ربي والعاقبة زينة، زيني نيتك وخملي قشك وروحي معاه، راكي مسامحة. كي جا هو طيبت له بخاطره بزوج كلمات وصابني مخمله قشي. قال لي علاه تعاسري فيا ونخليك ونسمعك كلام ما ينسمعش. لميت قشي ولميت جهازي وهو تناويه لديك السكنة. كي دخلت ديك السكنة بسم الله ما شاء الله، كبيرة ونقيه وضاويه، يعني كاملة مكملة. كانت خدمته bijouterie صياغ، والمحل تاعو دايرو في سكنته، وداير باب في الوسط، باب تاع حديد، يظل كاع النهار تما وداخل وخارج في سكنته. هادي عجبتني، قلت في قلبي علامة، السكنة من والخدمة من، شي يخصني من نهاري في داري. قعدت معاه عام، دار لي في الدنيا دنيتي، الصيغة وسيغ لي، وتهليا وتهلا فيا، والكبرانيه وكبر بيا. والتحواس وما خلا بيا حتى بلاصة، مكبر بيا ومكبر بمالية. ياك الضيف كاع اللي يجيني كاع يروح فرحان من عندي. عابن يا خيتي اكمال عام ورفدت الكرش، وربي رزقني بوليد اطفل في العام الزاوج، وسماه شيخي، سماه على روحه الحاج عبدقه، وقال لهم هي سميتي والوليد اللي زادوا سميتو على اسمي يقعد عندي وندير له الاسم عليا انا. وروحت عند دار شيخي ونفست تما وتهلاو فيا، داروني كيما العروسة. نفست عندهم وعجوزتي حلفت قالت يا بنتي العهد ما كي متحركتها منا حتى تكملي 40. انا مازال ما كملتش 40 يوم من النفاس تاعي، وفي هذاك الوقت كانت عندهم مشاكل كبار تاع الوراثة تاع العمومية. في العمومية ديت لي طرف، دخلت لي بقرة لبلادي، دخل لي داك الدري كاش ما دالي، غير بيناتهم دايما واصلين للمحاكم وكبيره بيناتهم. انا هذاك الوقت نافسه وقاعدة في البيت انا والعجوز، وصارت مشاكل كبار بين الرجالة برا في البلاد وحنا قاعدين لا خبر. روحي داك الراجل تاعي مقلق الهوا وما ينجموش، دخل direct الكوزينة ما نعرفش يرفد وخرج يجري. جات سلفتي تجري، ها حوجي انا معك حشرة صاري برا ما كاع يرفد وراح يجري. ناضت عجوز تخبط في ركابيها، ها حوجي انا طفل عندي مقلق، ها حوجي انا طفل عندي مقلق، كاش ما صرا كاش ما صرا. انا نافسه نط على عقلي حتى ولاو يهدوا فيا. خرجنا كاع كيما رانا برا عند الباب نشوفو كاش واحد يجيب لنا الخبر ولا يخبرنا بالشي اللي راه برا. كلاني قلبي وطالت الحية وما كاش منهم اللي جاو طفى هاد الجمرة. سمعنا رصاص، بصح رصاص بعيد لهيالك. طبنا بالمقارعه برا، من دخلنا لداخل وهي لغات الطبطيبه، وديك الطبطيبه خشينا. راحت عجوزتي تجري وحنايا في تذيحه، قالنا هيا واحد من عائلتهم، هيا الشيباني والفلاني راهم في السبيطار، ضربوا واحد ضرب بالخدمي والاخر ضرب بالمكحله مع بني عمهم، وبني عمهم كانوا عندهم المكحله هذاك الوقت. روحنا كيما رانا خرجنا، ما جينا لحقنا للسبيطار حتى قالوا بالمخلوق تاعي مات. بغيت نطيح واقفة حتى ولاو شاديني، والشيباني كان ضربته قالوا خطيرة. حزنت عليه حزن كبير، واحد ما عوض لي بلاصتو. اترملت وانا شيره صغيرة ووليدي عادك مازال ما شافوش وما كبرش وشاف وجه باباه، ولا باباه اشبع من وجه ولده. قعدت عندهم 6 اشهر، كمال 6 اشهر قلت للشيباني، قلت له يا عمي اني نحوس نروح لداري. شافني وجدت صوالحي ومعوله نيشان بان هبط لسكنتي، وقف لي قال لي هاي بيت هودي او مع بيت سكني. قلت له بين سكن انا وولدي ونجيب وحده من الغاشية اللي تسكن معايا، خاوتي راهم بولادهم وخواتاتي ثاني راهم بولادهم وما يعزوا فيا حتى واحد، وإلا كانت ما تفرغ هتجي ما تقعد عندي وانتم ثاني روحوا قعدوا عندي، ياك رانا كاع مع بعض. قال لي هادي كاع ما تعاوديهاش، نخليك تهودي وانتي شيره صغيرة تقعدي براسك. يا قلت لي يا عمي ما غاديش نقعد براسي، ما غاديش نقعد براسي. قال لي حشمي من وجهي، في ديك الكلمة طاق عليا وقعدت عندهم عام مبلع، وحماية مستغل هذيك اللوطو يروح ويجي، وما نقول بلي انا رايحة لدارنا نشوفها ولا نشوف سكنتي يدير لي 77 سبه هذاك الحما برك ما يدينيش. كي شافني نزعف نيشان ومن قلبي تقلقت يديني ويقلقني في المجي. واحد النهار نضريت، درك انا مانيش موالفه كيما هكا، والفت سكنتي والفت صوالحي وحدي، واحد ما يقول لي، واحد ما يعسني، يعني وحده بدارها وحده شبه يتقرعوا منها. واحد النهار كي روحت لدارنا صدت خويا تما مع مرتو بابا، قلت لخويا شوف هاك مفتاح عندك ومرة مرة وروح رقب على هذيك السكنة، خمني يدخلوها كاش خيان ويطردقوا لي الدار ويعروني في القش اللي في الدار. قال لي صحة، وهو قال لي بابا اكي بغيت تقعدي تما بنتي؟ قلت له لا ما نطيقش نقعد. قال لي بصح الشيباني راه قال لك اقعدي. قلت له انا ليه كاسرني وحشمان منه غير داك الشيباني برك. مديت مفاتيح الخويا وقالت لي مرتو ما تخميش كاع كي شغل راكي حاضره، نولي مرة مرة نروح نقيها لك. ونحلك التواقي باش تستهوالك الدار. امنت وطمنت من هذه الجهة وجيت لداري. كي جيت خبرت شيخي، قلت له فاتح حطيتهم لخويا خابني طردقوا لي ديك السكنة ويعروا لي في داك القش. قال لي زين الراي عندك ما درتي. انطق لي حماية وزاد حماية الاخر، قالوا لي صح وصلوا حتى خويا كي غادي نديروا لهم. قلت له يا ودي نتوما دبري راسكم، نتوما رجاله وتوما خاوتو وتسالوا فيه. قال لي شيباني كيما حنا كيما انتي نتصرفوا في هذاك الذهب. اتفاهمنا كاع في رحبه وقلنا نبيعوه. سكنتي انا ما وليتش نروح لها كاع، وين داك وين في الزمان يا ربي، مرة ولا مرتين نروح واقفة ونجي واقفة. مديت المفاتيح لخويا وقلت له كون يجوا تاع شيخي حمتي ويجيبوا كاش شاري ولا كاش بيعه تكون انت حاضر في بلاصتي، ما نطيش نتلاقى بالرجاله وهما نهار كامل هما في البلاد باش ما يضلوش طالعين مهودين. قال لي خويا صح، وشد المفتاح ودرت فيه الامان والنية. ولاو يبيعوا في هذاك الذهب، وامام الله كاع واش يصوروا يخبروني ويعطوني النصيب اللي كتبوا لي ربي. ولدي ولا عزيز على جدو وجداتو، مقطر لهم العينين كاع كيما راهم في كفه وهذاك الوليد في كفه. جاني حالي واحد النهار وقضبتني كما القنطه ولا الغليه قضبتني في قلبي، ما نجمش نقعد في الدار. قلت راني قاعدة على الشوك وعلى الجمرة نمشي. قالوا لي مالكي علاه راكي مقلقة؟ قلت لهم مانيش منجمه. كاش واحد هضر معاك؟ لا. كاش واحد قصعك ولا دارك حاجة ما عجباتكش؟ لا. هاهما البنتي هما الخيتي شا عندك؟ قلت لهم مانيش منجمه. قالت الشيبانيه ها بنيه مين ماهيش منجمه نروحو نديرو دوره بال l'auto وتدهم سكنتها وتشوفوا ماليها، تقعد ليلة ولا زوج وتعاود تجيب بنتي لخيمتها. قلنا صح هذاك الراي. روحت بال l'auto مع شيخي وعجوزتي. كي دخلت لسكنتي وانايا الشي اللي شفتو كمل عليا. شافت عيني ما قال لي حتى واحد. مرت خويا يا بنت تما اللي ما كانش دايرة منقوش في ودنيها، لقيتها متشتنه ذهوبات، هبتي هاو المسايس السباعيات، هاو المناقش بالدوب، هاو الخواتم، هاو السلسلة تحت سلسلة، يا حوجي حوجي هاو انتي مليل ليك كيما هكا. صيت على قلبي وقلت ما نهضرش قدام العجوز والشيخة، خليني حتى يروحوا هما تقول تحسوا بيا. قال لي الشيخ هيا يا بيت باتي الليلة هنا ما تروحيش لداركم. قلت له واه نشربوا فنجان قهوة بعدا ونروحوا. حطتنا هذيك الفنجان تاع القهوة، تحاسبوني بالله لا شربتها مرة بلا ما نحس بيها بنتها، لا راهي صامته ولا راها حلوة. شربت الفنجان الاول وزدت الزاوج وانا ندايب كاغي فيها ونخزن. كي خرجوا هما في l'auto قلت لهم دوك نلحقكم بالخف نهضر مع خويا زوج كلمات. وانايا توشيت لها السلسلة وكسرت لها يديها بالمعنى باللي هاد الصوالح من جاوك. وخويا كان واقف تما، قلت له ياك راكي متشنشنه ذهوبات وهادو منين ليك؟ قالت لي ياك فاهم لي ليا هاو رزقي يخ. قلت لها كيفاه رزقك فهميها لي؟ قالت لي رزقي راجلي خدام ولا كل مرة يقيس لي حاجة وزوج. راجلك خدام وكل خطره يقيس لك حاجة وزوج، ها بنتي لي نعرفها ونعرفها ومتاكده منها وكبرت فيها. مول الشهرية المخلوق ما يلحقش، الواحد يخدم 12 سنة 12 شهر وعار لا لحق منقوش فرده تاع منقوش في الوذنين. كيف انت ما بين عام وخوه يتشنشلك بهاد الذهوبات؟ قال لي خويا هماكي جيتي تضيفي ولا جيتي تحاسبينا، روحي عند مالك ومن بعد نهضروا. قلت له صح، ما بغيتش ندير المشاكل ونقوي الهضرة قدام حماية تماك وشيخي وعجوزتي. روحت لدارنا وانا هاه ساكته. سرحت العجوز والشيخ راحوا لدارهم وبقيت مع ماليه ونتحزم. قلت لها بابا، قال لي واه. قلت له ولدك خاين بهم مرته، يخونوا لي سويل حياتي. امنتهم وعطيت لهم المفتاح، مرتهم تشنشنا ذهوبات كانت جدك كسره وما يساويتها في دارهم. احوجي داك شوف السناسل والمناقش والخواتم، انا وما عنديش. قالت لي ما برك ما تقيسي على خوك، خوك ماهوش خاين. قلت لها مشي تروحي معايا. داقيت انا وياهم في الدار. جا خويا واحد اخر قال له بابا روح تعيط لخوك ومرت خوك. عيط لخويا، مرت هذيك اللفعه المسمومه ما بغاتش تجي، جا غير هو. اتلازقت انا وياه، هو يقول وانا نقول، هو يقول وانا نقول. قال لي راكي مخونتني وانا مانيش امان، وانا ما نقولكمش بنالي première وزاد ال quatrième من الفوق. قلت له هادو رزق الناس وامام الله مانيش سامحت لك، كل دورو تديه ب100 دورو. جا بابا في الوسط وخاوتي الغاو عليه والغاو عليا انا ثاني، غي تماك وسكتنا، هو شد جهته وانا شد جهتي. كملت ليلتين وروحت لخيمة شيخي، ما نجمتش ça y est. كي جات السريقه وشت بعينيا ودخلت على غفله، كون ما دخلتش على غفلة كاع ما نفيقش. ها بني خيتي روحي انتيا. كملت كيما هكا، مرة مرة وين ما نروح لدارنا ندهن في سكنتي نرقب عليها، والعلاقة بقات بيني وبين خويا ومرته كشغل صفرة، الضحكة تاع الزيادة هذيك بيني وبينهم. شيخي فاق بيا وعجوزتي حست بيا، قال لي والله غير تحكي، حلفني بالمرحوم. قلت له باللي صح، ها شكاين شكاين شكاين. قال لي يا بنتي وليه ما خبرتينيش؟ قلت له خويا ما نطقتش نخبر عليه وتخونوه وتقولوا له خونت. قال لي وهذيك كي تسميها انتيا، غير انتي وكي تسميها. حشمت وبغيت ندخل تحت الارض. قال لي نديرو برا يا بنتي، السكنة راكي مخلياتو فيها ولا غير نقيها و ça y est. قلت له لا لا خويا مانيش مخلياتو فيها، ينقيها ويقعد فيها ساعة لا ساعة ويدوم فاتح يخلوه في الدار. قال لي كيما راكي هيا تشوفي نهودو لديك السكنة ولمي قشك ديري عليا براي. درت عليه براي وروحت انا وعجوزتي وسلفتي وراجلها. شدت هذاك الغريان في حجرها، كان صغير، كان قريب العامين، عام و6 شهور كان عنده. هي وحده وحده وانا وصلت لهذيك السكنه، الحلة اللي حلت وهي انبهرت مرته. قالت لي جيتي؟ قلت لها واه جيت. دخلت، وكي دخلت قشي معايا، قعدت تشوف باغية تسقسيني وما نجمتش، باغية كاش ما تقول لي وحصلت لها، ولا تلفت في عين وتحط في عين. نط انا ندور في الديار ولقيت القش تاعي مخرتولي على جهة ومستفى قشها قش راجلها وولادها. احاه او هادي chambre تي والماريو تاعي وقشها جابو عندي ليا وعلى راهي ساكنه. عيطت لها قلت لها الفلانية رواحي، جات. قلت لها القش تاع من هذا؟ ده ماشي قشي. قالت لي واه قشي انا. قالت لي مرة مرة ونجو نباتو ليلة وليلتين وخطات اسبوع وخطات اسبوعين، هاكي عارفه باش ما نضليش رايحة وجاية غاديك البعد. قلت لها الصحة، بصح قشي قلت لها على وخرتيه وقش المرحوم علاه توشيتيه؟ ولا تدير لي في السبايب وتتلكلك لي في الهضره. هدرت معاها غير بالعقل وربي شاهد عليا. قلت لها درك شوفي وخري قشك راني بين نعاود نحط قشي. وهي قالت لي ليا بيتك وعدي هنا. قلت لها وليا وين بين نروح؟ ياك سكنتي سكنة راجلي وتاع ولدي، وين بين نروح؟ طبعتها بضحكه، الضحكة هذيك الصفرة، وخرجت بقشها كاع على جهه. نط انا مسحت كاع ديك الغبرة وستفت قشي. جا خويا الحشيه ودخلت هي وياه وما عجبوش الحال. قال لي راكي بيتك قعدي؟ قلت له واه. مع من بيتك قعدي؟ قلت له نقعد انا ولدي ونشوف شكون يقعد معايا. قال لي انا نقعد معاك وتقعد عليا تقعد معايا المراة. ما عجبنيش الحال. قلت له انت ومرتك تقعدوا هنا وليا في دار، في دار شكاين، في دارنا شكاين، وبعدين ياك ساكن الفوق. قال لي لا انا ما خليش اختي تقعد وحدها. هاي من جاتك هاد الحنيه فجاة؟ ما بغيتش نبين قدام شيخي وعجوزتي، خفتهم يبهدلوني ويحطوها لي للفم، يقول لك الخاوه وما تفاهموش خوتهم وداروا عليها. بات عندي شيخي وعجوزتي هذيك الليلة وعرضت عليهم الليلة الزوجه، باتوا ليلتين، هما راحوا وقعدت انا في الحوش تاعي، حوشي كبير، وليت انايا ضيفه في سكنتي بعد يامات، وتحاسبوني بربي وربي ما يسني غير خير. في سكنتي وفي رزقي وفي سويلحاتي وليت انا البرانيه. ولدي صغير من يزقي ولا يدير شي حاجة كيما هكا تقولها بالعمي الزقا كي راه قاوي، الا دفك شي حاجة تقولها بالعامية انا كي مانيش منجمه، اي حاجة تنوض تدندن على روحها. كي نخرج ونبلع الباب هاو بالسياسة هاو خلو الناس ترقد، تقول لي تيا انا راني خدامه عندها، ترقد حتى 9 كلشي طلقاتولي هي بنت الشوال. وليت نقضي قضيان تاعي وقضيانها وهكاك وسكت. قلت معليش لا بغاتو راهم مونسيني في الدار، خمل يقولوا قاعدة مرا بولدها شيله صغيرة. ها بني خيتي روح يا وقت وروح يا وقت، حتى جاني خيي هذا اللي يخليه وقال لي شوفي هذاك الحانوت اللي راه مبلع على ما نستفادوش منه ونحلوه قهوة وسكر ونديرو حانوت وانا وياك شركة. قلت له واه الحانوت هو حانوتي، بصح ليه ماليه شور ماليه وباباه وامه. قال لي واك انتي ليك الحق وانتي راكي ساكنة في الدار. قلت له لا، هذه هما يدبروا ريسانهم. راح لهم وشتور هو وياهم وخداو رايي، وانا اللي قلت لهم لا. خويا انبهر وقعد يشوف فيا وشيخي ما صاب شي يقول لي. قال لي علاه ماكش باغيتني ندير حانوت؟ قلت له لا ماهيش طالعت لي. قلت له باه دير حانوت نفضل نكريه وندي شهريته ونلمها لولدي وما نديرش انا وياك. زعف ورفد راسو ودور على جهة ولا معاديني في داري بيه بمرتو، يخبطوا لي في البيبان ويرتخوا في التواقي ويقيسوا في الصوالح ويمعنوا. خيتي ما هكا كي ولاو يديروا في داري وما همش عاجبهم الحال. الماء نخلصو، الضوء نخلصو، والمصروف انا قايمة بالدار. ما نجمش كل يوم نقول بالك غدوه يرتبوا، بالك ما بغاوش ينعلوا الشيطان. روحي يا وحده النهاره هذاك ولدي صغير عبد دقه قعد يلعب، مانيش عارفه شاده في داك الوقت في الحوش، انا كنت لهي لداخل نطبق في الكسوة. هابت تما حتى سمعتو ذبح ذبحه وحده، نط على عقلي عادني شي حاجة طاحت عليه ولا شي حاجة لغات فيه، حتى لقيتها رافداتو وتسكت فيه. مالكي؟ قلت لها شا عنده الطفل يا حوجي الطفل شا عنده؟ قالت لي لا ما كان والو. وهي نطقت بنتها قالت لي ماما ضرباتو، ماما ضرباتو، شداتو منا وضرباتو. تما صاي نط لها قلت لها ان شاء الله اليد اللي ضرباتو ياكل هادوت. قالت لي راكي تدعي عليا ها بنيه وشا فيها ولا ضربت الوليد كيما الوليدات. قلت لها كون ضربتي ولادك، انا ولدي يا بنتي عوينه وحده ما توشيش، كون ضربتيني انا وخليتي لي هذا العزيز. ولا تتعاير فيا في داري، حتى ولاد خويا هذاك التشيتشي وديك الصغيرين بنتي ولاو جايين معاهم ويعايروا فيا. كبرت بيناتنا وجا خويا وجا مع مرته، مين حما فيا الدم قلت له ويه برا كي انت كي هي. قال لي لا ما نخرجش، جيبي لي البوليسيه، جيبي لي كاع دار الشرع لهنا ما نخرج. هاي ما تخرج، تخرج. قال لك لا. اضطرت لما ليا جا عيا كيدير بابا، عيا كيديروا الشاشة لخاوتي، قال لهم والو ما نخرجش، واللي ماوش عاجبو الحال هو اللي يخرج، بالمعنى انا نخرج من رزقي. قعدوا لي كي الشوك في داري فوق قلبي، طالع ليا الحال وانضريت، انقطعت فيا الخرجه والدخله، اللي يجي على عينيهم واللي يخرج على عينيهم. انا لامرا وامام الله خاطيني. كلاني قلبي وروحت رفدت ولدي ودخلت على دار شيخي، ما عندي لمن نبكي بعد رب العالمين غير ليهم هما. ياك ماليا وما طاقوش على خويا، قلت بالك هما. حكيت للشيخ وحكيت للشاشرة حمتي ها شكاين. جا الشيخ لغى عليه والو ما حارش فيه، قالوا راني عند اختي ومانيش باغي اختي تسكن وحدها. قالوا اختك شعليها، ها رانا معاها، ها راهم ولادي ولادهم تما وبناتي وبناتهم، الدار عامله لك تبربي. روحي انتيا غابت تما. هذاك المعوج والمحوج تاع خويا ما بغى يدير رايح حتى واحد ولا يحشم ولا يقادر حتى واحد من الكبار هادو. تمي تماه كيما هكا، وبيني وبينكم الخوف كان مالكني منه. ابني يا خيتي روحي انتي واحد النهار بابا سيب لي وقال لي رواحي راني محتاجك. اتنويت في قلبي وتقلقت، عديني كاش ما صرا لشوا بين الكبار، والديا وكبار في السن ومرضى ونخاف عليهم. انا روحت وانا لقيت الدار عامرة، هذيك الصاله فيها شيخي وحمتي وفيها بابا وخاوتي. وقفت البال قلت خير ان شاء الله، ما كان والو. الجمعة هذه انا عندي مده طويلة ما شفتهاش. طبعوها بضحكه وقال لي بابا روحي تجي ساميني بنتي منا، ما كان والو. قلت له حوجي انا ما تخلعونيش، هاد اللمة علاواه ان شاء الله هاد اللمة تكون تاع خير. قال لي لا تاع خير، اروحي لهنا يا بنتي. وانا نرعد، انا كنت خايفة الا شي حاجة صاريه وزعما كون بيقولوها لي، كنت نقرح في هاد الهضرة. قعدوا يسقسوا فيا على ولدي كي راني من الامور كيما هكا، حتى بابا غير روحو تقال يا بنتي انا باين نقول لك واحد الحاجة واحد الهضرة، شيخك قالها لي وها هو لا حاضر وحومتك حاضرين. قلت له واه. قال لي درك انت راكي شيره صغيرة وراكي كي الورده شابه وراه عندك غير وليد واحد الله يبارك، وما كيش باغية تجي تسكني عندي ولا عند خاوتك، راكي باغية غير سكنتك. وهو قال لي بابا شيخك اليوم راه جاي يخطبك. احوش قلت له يا حاه كيف يخطبني فهمها لي. قال لي لا خليه هو يهدر معاك. بدا هو في الهضرة، بدا في الهضرة زعما تاع المقدمة. ومن بعد قال لي شوفي يا بنتي، عندي ولد خويا انسان نقي ومدين وباخلاقه ما عندي ما نقول فيه، و mécanicien ويبات تما في حانوته، امه ميته وباباه حي، هو اللي يصرف على عائلته ومتهلي فيه. قلت له هيه. قال لي انت راكي شيره صغيرة وراكي مغبونه ورانا عارفين الصوالح اللي راها صاري بينك وبين خوك. قلت له واه. قال لي يا بنتي علاه ما تتزوجيش وديري راجل تما يسترك وربي ما يسالك غير الخير. قلت له حوجي انا كيفاه نتزوج على المرحوم؟ قال لي لا بنتي انا خاصني تتهناي ونصيب واحد اللي يسترك ويتهلا لك في ولدك، ما تحسي كاع وين ربي يدي امانته، سواء عندي سواء عند باباك سواء عندك انتي. قبل ما ربي يدي امانته الواحد يكون مريح نفسه. ما قبلتش في قلبي وترددت وليت نتعقن ونتلكلك لهم ونتهرب لهم الجواب. قال لي شوفي راكي كبيرة ما كاش لي راي عليك وما كاش لي يخصب عليك حاجة ما كاش قابلتها، بصح بنتي حتى لوين تضلي براسك، حتى لوين تا بنتي والظلم راكي شيره صغيرة، فكري مليح وعاودي قولي لي. انا كون مانيش عارفه هذا السيد انسان مليح ونقي وخاف ربي وما في حتى مشكل حتى شي حاجة، انا بنتي ما نجيبوش لدارك، ما نجيبلكش الحنش لدارك. قعدت في دارنا بنت هذيك الليلة مذهوله، نبني ونعلي واه واه ولا لا لا بيني وبين نفسي. قعدت ميمتي ونسا خاوتي نهضروا، قالوا لي ما تميش كيما هكا، بالك غدوه ربي يفتح عليك وتزيدي الوليدات وتعمر دارك وتبلعي بابك، تتهني من خوك والمشاكل تاع خوك، رانا عارفين واش راه صاري. ديري راجل تماك يدخل ويخرج تماك وراه خدام، وعيشوا باللي كتبها لكم رب العالمين. غدوه من داك قلت واه، وجا خطبني وكتب رب العالمين. روحي انت يا غابت تما اسمع داك الخوت تاعي اللي يخليه، طارت منه شلقه وزوج شلقات ليا هو علاه وعلاه بيت الزوج وكذا وكذا وكذا. انطق له بابا وقال له روح نقول لك نزيدك حاجة واحدة اخرى، باللي الراجل اللي بيتزوج بها بيدخل تما عندها في الدار، تم بيسكن معاها. الله قال له حنا ما عندناش هادي، ما درناهاش حنايا باه يديروها هما، حنا الرجالة وما درناهاش، كيفاه يديروها البنات؟ قال له خويا ما تسالهاش، اختك راهي كبيرة وراهي متزوجة قبل وربي دا امانته وراجلها ميت، ماهيش شيره صغيرة اللي تخاف عليها، وزيد بزيادة هادي سكنتها وشيخها هو اللي راه مدبر راسو. قال لنا ودروك انا وين نروح، نبقى معاكم ولا نروح؟ اضحك خويا الاخر وقال له كيما بغيت تعيش مع نسيبك، بغيت اخي ترجع لدويرتك. ارجع للدار يطبخ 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 كما داك البركان اللي يكون صاير وطرطق الصرا فيه. شوفوا اللي ما صراش، ناض دقدق لي القش لي تما، كسر لي ديك المراية، خبط ديك الطاقة دقدقها ثاني، الباب بدا وجابو كرفصولي، هذوك الروبينيات ولا السبابيل هذوك طرطقهم لي. الحاصل ديك الدار عجب بيها عجب بيها وخدم فيها المنكر. بعدك انا قاعدة تما في دارنا حتى صدتو مطلع قشو ومدخل قشو ودخل مرتو الشنافه حتى للفوق لهيه عند الجبهة، ماهيش فارزه والو قدامها غابت تما، تقول تجهنم ما مقابلتها. جاية بكيانه زحفانه مقلقة وخري ونوخر، وهو كذلك. قال لي خويا خمزني كيما قال هي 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 سرحي روحك طلقي روحك، خمني يدور برايو ويعاود يرجع لدارك. روحت انا خويا ورفدت ولدي وروحت. كي دخلت تحاسبوني بربي لاصت الدار تاعي تعوم، حلي السبابيل ومخليهم يسيل الماء على هواهم، خلاني من ديك التبهدله والفوضى اللي دارها لي في الدار وداك الموقف اللي داروا لي. هذا خيي اللي يخليه. شمرنا على قميماتنا وعاونوني خاوتي وجابوا نساهم وتهلينا في ديك الدار، كشغل حيه ما بان حيه ما خسرتش. كاع الشي اللي كان خاصني ويستاهل الصنعة قاموا به خاوتي. اتزوجت وجاني المخلوق للدار، ما خصني والو مع امام الله تعالى، ما غير اللي تجي من عنده. انسان كريم وحنين ويخاف الله ويصلي وقاته وخدام، والشي اللي خصني يجيبولي فمي، كي يجيب حاجة يكملها لي. كبر لي ذاك الطفل. حتى واحد النهار قلت له شوف الحانوت، قلت له اللي راه لهنا عندي، عوض لن تهضر لي كل يوم شاقي رايح وجاي، تروح من الصباح حتى العشية وتجيك عندك داك وعيان، ها الحانوت هنا في الباب وحلو يحل خيي واسترزق به. قال لي لا، الحانوت هذا حانوتك وحانوت ولدك، دبر راسك فيه، شي شغلك انت ويا حانوتك. انا راه عندي حانوتي وراه عندي les clients تاوعي وراهم موالفين الناس تما، خليني كيما راني ما نبدلو حتى حاجة الا بغيتي ربي. عجبني الحال، قلت له صح دبر لي شي كراي وخليني زعما نكري خليني نكون مبلح هكا. دار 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 جاب لي واحد، ودا الواحد تاني بحوانته، هذاك حدو المخلوق. اتفاهم هو وياه وقالوا نخدموا ب6 اشهر واعطي لها الكريه. عمر الحانوت قهوة وسكر واومو وصابون، وبدا مول الحانوت يسترزق، ولينا حنا ثاني ندو من عنده ونكردو. ولات حياتي طبيعية، اموري الحمد لله لاباس عليها. المخلوق تاعي الولد تاعي داروا في عينيه، يرفدوا كاع النهار، كي يجي حشيه حشيه يرفدوا ويخرج معاه القهاوي، يرفدوا على يديه ويدور به كاع ال village، وين ما يقعد برا يديروا على حجرو هكا ويبدا يضحك ويلعب معاه، وفي الليل يبدا يتقلب معاه كيما هكا يلعب هو وياك كي شغل ولده وجابتو كرشو. الحمد لله تهنيت تهنيت والف الحمد لله. نروح لدارنا فرحانة، دار شيخي نروح لهم فرحانة، انا ما قطعتش عليهم. وليدي ساعاتك لي توحشوه يجوا يدوه عمامه وجدوده تمك سيمانه يامات دبر رسالة. الحمد لله ربي طاني ديك الساعة، ربي رزقني بربع وليدات بعد الطفل هذاك، ولو عندي 5 صلاة النبي، ولو عندي 3 شاشره وزوج بنيات. وما خلاف هذا عبد القادر الاول هو مومو العينين تاعي وتاع المخلوق تاعي. المخلوق تاعي نقولوا كاع يرغى على ولادو وكاع يزفطهم وكاع يسمعهم المسموع، بصح كي تبقى فيه ولدي الاول هذا البكري والله لا توشيه في العين وما توشيش في l'école. في l'école من يشوفوا معلم حاوزه ولا حاجة صرات له ولا شي حاجة يحبس خدمته ويدخل خلا خلا l'école، يقوده ويديه كشغل هذا وين طل من بلاصتو، داق على جاله ويخرجه خي من خاوتو، ولاو خاوتو يغيروا منه، هما ما مش عارفين باللي زعما عندهم خوهم من الاب من الام. هذا الشيء غير بيناتنا حنايا، كانوا صغار وما يعرفوش هذاك الوقت. ها بني خيتي روح يا وقت وروح يا وقت، دخلت علينا هاد العشريه الجمرة، والمخلوق تاعي انا في كراجه كان مسميهم قشي برشي، النهار ويقول لي قشي برشي راهم يدوروا، قشي برشي راهم يحوموا. نقول يا وليدي اش عندك فيهم، اش عندك فيهم بالعبابك وحط على روحك ما شتهم ما ريتهم وليدي. وفي هذاك الوقت كان ولدي البكري عبد القا كان ديما عند عمامه وديما عند خوالو، حتى ولا ينقلب عليا، حتى ولا يسهر وما يبانش، حتى ولا يرجع لي في الهضرة، حتى ولا كي يلحق شو يقيسو على جهة، ولا كاع ما يتونخش والو ما يتعبرش. مين نهضر معاه نقولو مالك انت شافيك زيادة على خاوتك، ما تسالينيش وانتي تكرهيني وتبغي خاوتي. كاع العام هو في ديك الكلمة في فمو. يا وليدي شكون راه يقول لك كيما هكا، كيفاه نكرهك وكيفاه نفرزك ما بينك وبين خاوتك. وكي يهضر معاه المخلوق تاعي يقول له انت قعد كيما راك، ما هضرتش معاك، قعد كيما راك. اتبدل العام الاول واللي كملت عليا العام الزاوج. قال لي المخلوق تاعي ولدك راهم معمرين له راسو. قلت له حوجي انا وشكون منهم؟ قال يا بنتي ما نجمش نحكم عليك ونقول لك شكون، يظل بين عمامه ويظل بين خوالو، غير هادوك بمشاكلنا معاهم وهادوك بمشاكلنا معاهم. راسي ضرني من الحس تاعو، راسي بغا يطرطق من تصرفاته والسهرة تاع الليل، ما ننجمش بالتما، قلبي خرج من بلاصتو. واحد النهار تشابك هو وخوه، وانا دايما نبلعت لهم وفهمهم، هوا اياكم تزيدوا معاه، هوا اياكم هوا اياكم، اخطوني لا تبغوا ربي، خلوه يدندن غير روحو ساعتك ويسكت. اتلاصقوا الخوا زوج. تلازقو ولا يضرب في خاوته، يقلعها من واحد ويحطها في الزوج. ما نجمش ودخلت في وسطهم، يديني واحد هاك ويجبدني واحد هاك، اللي هما الشاشره ولادي انايا تاع الزوج، ولاو يقولوا لي ما وخري، عاطينو بالظهر يضرب فيهم هكا للظهر، على باه ما تجيش الضربة فيا انا. دخل باباهم في الوسط، دمر هذاك الاول لصقو، ودمر هذوك زوج لصقو. ها بتما وش نحكي لك، وش نحكي لك. روحي الاول طارت منه شرقه وزوج، قال اسمع ما تشينيش ما تدمرنيش، ماكش بابا انت، انا بابا مات، وزيد بزيادة انت راك ساكن في سكنتي وراك تاكل من رزقي. قعد يشوف فيه وانا قعدت نشوف فيه، نطلو قال لي ما تحشمش. قلت له شكون قال لك الهضرة هاتي؟ قال لي اهي كي حسبتني راني صغير، راني جايب كلشي خبر، كلشي على بالي بيه. شكون هذا اللي راه يقول لك كيما هكا ليا وعلاه انا دسيت عليك؟ انا قلت لك هذا باباك، باباك ولدك وهذاك رباك. اوليدي شكون يكبرك؟ اه شكون يداك اللي ياكل ومشاك ورفدك على كتافو ونهار كامل هو يقوت فيك ويشري لك؟ اه شكون اوليدي شكون؟ باباك الله يرحمه، وخوالك راهم بولادهم، وعمامك راهم بولادهم، ولا راك تهدر عليه؟ قلت له وتقول الحانوت عمرو ولا قال ليش راها عندك، ولا شاكي تصوري، ولا شحال لامه. انا راني نصرف روحي وبريضاتي، اللي نشريه لك انت وخاوتك نشريه لك، واللي نحطه بجهة نستحقه نحطه. تساني هاي لا تساني قول لي. قال لي رزق بوي. قلت له ماشي وحدك، بويك مات الله يرحمه، احوجي انا تهلا فيك المخلوق ودارك من ولادو ويساميك، وكي تمرض يديك وكي تسحق شي حاجة يمدها لك. العدو راك دايرة عليه، شادالك شادالك، خبرني برك. قلت له شكون قال لك؟ قال لي ما تسالينيش. قلت له دار عمامك ولا دار خوالك؟ قال لي ما تسالينيش ما تسالينيش. قلت له صح. زعف وراح، وحنا كنا في وقت الارهاب. حوجي انا وديك الليلة شنو نقول لكم، فاتت عليا جمرة. حوجي انا قتلوه، حوجي انا داوه، ولينا هكا نصطفقو نخرجوا. الحكومة قالت لك ممنوع الخرجه، نخرجوا كما هكا خيانة على الحكومة وما تشوفناش، يحكمونا هادوك يقطعونا طرف طرف وما كاش اللي يجيب لنا خبر. ما جايبان عليا الحال كي انا وباباه كفني ودي دفني. كي جا الحال كي جبان الصباح هو جا كاع مذبال ونحسان وعينيه بيطيح. كي جا قلت له ها وين بت وليدي؟ خفت عليه انا، ها وليدي ها مالك تعب فيا، هذه تقلق في ميمتك. حوجي انا واش درت لك؟ شكاين نعنك فيه ونمسح له هكا على وجهه. قلت له وين بت؟ قال لي بت هنا. وين هنا؟ وانا باتح على عينيا. وين هنا؟ وانا مقابله الباب ومقابله التاقه. قال لي وك بت الفوق في الديار الفواقه في السطح، حنا ماناش بانين غير داير l'entourage هكا وخلاص. شنو ولا؟ قلت له بايت البرا الفوق. وكيفاش طلعت؟ قال لك يا انا نطلع موالف نطلع. صاي ريحت. كي قال لي بت الفوق دخلتني ديك الراحة شوية لقلبي. ها بني خيتي روحية تيا السم ولا يكتر ما بين الخاوه هو وخاوته. جيت انايا انحركت في الوسط، ولاو ما يتقابلوش على مايده واحدة وما يدخلوش من باب واحد. نكويت وشوية شعلت فيا النار، لغيت العمامو ولغيت الجد وقلت له ودي الغاو عليه وزعمك وهدوه ولغاو عليه وشوفوا واش تقولوا له. وهادو طحت على باباهم قلت له وليدي شد ولادك وكذا وكذا وكذا. هضروا معاه وداروا اللازم، وهو راجلي ثاني دار اللازم على ولادو قدامهم واه بصح من بعد ثاني ولاو يتقاتلوا لي غير على جال حاجة جايحه. شوفوا يا لو كان يقول لها هات لي ديك الكاس تاع الماء نشرب، ويقول لها لا يطلق عليه باللي جات في يديه. لو كان غير يدخل وما يبلعش الباب ولا ما يطفيش الضو صاي ناضوا تشابكوا في بيناتهم. انا قلت كي كبروا لي ولادي، انا قلت كملت ريحت وربي عطاني ساعتك همهم كبر معاهم. رايا وعليا المسلمين والناس اللي قراب عليا قالوا لي شوفي يا المخلوقه كي راهم كيما هكا زوجيهم ورتبيهم، ما خلاف الكبير رتبيه وديري دارو وحده وخليه زعما كيدبر راسه هو ومريته. كي يجيب الدراري يحس بالشي اللي راكي تحسيه فيه انت وباباه. عجبتني الفكرة وقلبي فرفر بالفرحه، قلت هذا هو الراي. كي جا قلت له، قال لي تحوسي تهني مني، تحوسي تبعديني، هنا نقعد، ولا كي بيت تزوجي ولادك هما اللي تزوجيهم وتخرجيني، انني في رزق بابا. وامام الله. والله ما دخلت في راسي هذه الهضرة اللي يقول فيها، بالعكس فرحه الام كي تشوف ولدها عريس. بني خيتي روح يا وقت، روح يا وقت. واحد النهار قاعدين في امان الله، كنا بعدك حاطين سني تاع القهوة ونشربوا في القهوة، حتى طفل جاني قاع في حاله، عيني حمرين وحالته حاله والشعر واقف. يا وليدي دا ماله؟ نضت انا قافزه مخلوعه، احوجي انا وذاك النهار ما ننساش. اقذبته شديته منه، قلت له مالك عبد القا حوجي ضربوكو، خبرني ناهو اللي ضربك، خبرني برك ناهو اللي ضربك، خبرني نجيب له البوليسيه لداره. انا ربي ونيتي نحسب قضبوه الشاشره تاع برا ودقدقوه ولا تحاماو فيه. هاو نعرفو باللي قبيح، ونعرفو تاع مشاكل، ونعرفو تاع بلاوي كحلة. قال لي بعديني ما تخربيش فيا، بعديني يعني نقول لك ابنتي خديت الراي ولزيت على جهة. غضبني خوه الاخر قال لي رواحي يا مامتي نقول لك رواحي. قلت له هاي اهدر. قال لي ولدك ماهوش كاع حاسي روحو. ها وليدي قلت له واش من حاله حالته، ماشي كونوا وقفتوا مع خوكم راهم دقدقوه هلاوه. قال لي لا لا لا، روحي نقول لك ولدك مالو. قلت له حوات ولاك على بالك خوك شراه يدير خبرني. قال لي مروحت فين نقول لك جيتو سمحوا لي انا خايكم في ديك الكلمة. قال لي ولدك راه يشرب الخمر وراه يدير هذاك السموم هذيك المخدرات. وانا خلت قلت له حوجي انا انت وين شتو، انت وين شتو، خبرني كيف هاد الهضرة راك تجي فيها. قال لي اما راني برا وراني نضل مجمع مع رجاله برا والشاشره كيف ما على باليش. انا خويا على بالي راه يخرج بالوطا وعلى بالي ابدا يفرغ العجب المعجب من فمو. دخلت عليه في الدار، حليت الباب لا طبطب ولا شي ولا حتى شي. قلت له روح مالك اش راك دير؟ او قالوا لي راك دير كذا وكذا وكذا. قال لي نقول لك بعديني، يعني نقول لك بعديني، ومغلوب ومقنوط وزحفان وغيضان. زعما هذيك النظرة تاع وجهه والحالة اللي كان فيها خفت منها. قال لي شوفي ما لا كي تبغي ربي وراكي باغيتني نيشان روحي بعديني حتى من بعد انا نروح نجي عندك. تنويت قعدت مسمره في ديك البلاصة متربعه ومقارعه، حوجي ماله حوجي ماله، وليت على الشعرة اللي يهدر فيا اللي يهدر نلصق فيه. ما بداش يخرج لي من الدار باليومين ثلاثة، لو كان ما نحاوزوش من الدار ما يبغيش يخرج. ومن بعد ديك القباحه اللي كانت فيه وديك الطيارة اللي فيه، ولا مين يطبطب الباب يقفز يخاف، مين واحد يلغى ويقول ها يدهش يخشور واحد يخلعو. قلت له وليدي مالك وليدي، هاو شا عندك وليدي، تانا مش موالفاتك كيما هكا. هاو خبرني سعدي بوليدي، نحلل فيه ونمسح عليه ولا زاتو ليا ودايرت له راسو في ركبتي ونخبش له ونفلي له راسو. كي نحط يدي على كتافو ونحط يدي على صدر ولدي نحس به راه يصفك ونحس قلبو راه يخبط هكا دق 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 دق. نسميه بسم الله ونقول وليدي مالك اقرا القران، ادعي الله، ادعي وليدي علاه ما تصليش وتستغفر الله وتروح للجامع، بالك ربي يهديك وربي ينعم عليك. نحس به باللي عنده حاجة. وكي نحتم عليه الخرجه يروح ليه ويجي ليه. انخلعت خاوتو اللي ما كانش يقعد معاهم في طابله واحدة ولا يجمع معاهم، بصح دايما ساكت ويخزر فيهم بالواحد، يرفد واحد بعين ويحط الاخر بعين الزوجة. ها بني خيتي روح يا وقت وروح يا وقت. جاو عندي خاوتي الشاشره زوج، كانوا يقضوا في صوالحهم ودهموا عندي غير هما بلا نساهم. كي قلت له ودي خوالك جاو، هو قفز قال لي شكون خوالي شكون خوالي شكون خوالي. قلت له بسم الله الرحمن الرحيم وليدي مالك اخي، هادو غير خوالك ماشي واحد اخرين. قال لي شكون منهم؟ قلت له الفلاني والفلاني. ها قال لي صح. جا جمع معاهم وسلم عليهم، هما يهضروا وهو ساكت. حاسبوني بربي لا العرق البارد ولا يقطر، تقول تشمخ وجهه وقصوا له كاس ماء على وجهه ولا هكا العروقات يقطروا معاه. ها بدي خيتي واحد النهار اخرج، في الخرجه اللي خرجها جا يجري. قلت له شاكاين. قعد واحد شوية يدور منا. يا وليدي الا كان مودر شي حاجة قول لي، ولا خاصك دراهم ولا شي حاجة قول لي وانا راني هنا حاضره. قال لي ما واش رايك لو كان نبيعوا السكنة ونرحلوا كاع مد البلاصة. قلت له ليا وعلاه نرحلوا مد البلاصة، جاية في البلاد والجوارين مسقمين وكاع اللي يحوس هاك وهاك يجي يقصدنا، وبابنا راه محلول ويعرفونا هاد الناس. ها وليدي كي بغيتني نبيع ونرحل عرفني على من نركبو، وبالك نطيح في ناس دونيين والناس ما يستاهلوش ومن بعد على غاشيكم. ها وليدي علاه؟ قال لي صح ما واش رايك لو كان نكرو ولا خليني نروح بعيد. قلت له ليا شا عندك؟ انا ولدي حسيت عنده حاجة مقلقاته، ولدي كان مرعوب وحاول حس قلب الام عمره لا يخيب. ها بني خيتي روحي ياك منا يامات، وجاني هذا العدو تاع خويا اللي يخليه موالف يجي عندي هضره زرقاء وصفراء بيني وبينه، كما يجي كما يروح. انا داري محلولة للمليح والدوني في داري، ونكرم الضيف ونتهلا في الضيف وندير الواجب تاعي تجاه الضيف، ولو كان عدويا قاتل بويا وما. كي دخل خويا هذا المخلي قال لي كي راكي منا ومنا، هو سقسى على عبد القا ولدي. قلت له عبد القا راه لهنا. قال لي عيطي له. قلت له صح. رحت عيطت له، ولدي ولا يرجف كي سمع بخالو جا. قال لي يا قولي له ماهوش لهنا. قلت له حوج تبهديله عيب. ايوا قلت له راك لهنا، قولي له راك، قولي له راني راقد، قولي له مت، قولي له هربت، شوفي شا تقولي له، بصح انا ما تجبدينيش يا حوجي الطفل ماله. يا وليدي شا بينك وبين خوك يهديك الله خبرني. درت على رايو، روحت لخويا قلت له ها راك راقد، عييت نهز فيه عييت نوض فيه، واك عارف من يجي حاله على الرقاد ما يقبل حتى واحد يخرب فيه. قال لي صح شوفي، قولوا هذيك الامانة اللي هي عندك يجيبها لي، راني محتاجه. قلت له شتي الامانة؟ ها قال لي اختي انتي ما كي عارفه والو، هو بخبرو بها هذيك الامانة شتا هي لها. شديتو خويا وما خليتوش راح بلا غدا، غديتو وقعدت مجمعة انا وياه. عيا وعبد القا ولدي ناض، كي ناض كي يشوفوني قاعدة يديروا روحهم هضره صفر عادي زعما عادي، بصح كي ينوض نسمع الهضرة بصح ما فهمش داك التمتيم بيناتهم شتا ولا هذا. للعشوه راح خويا وقعد ولدي كيما داك المهبول، كيما داك الانسان اللي يوضر شي حاجة عزيزه عليه ويدور في غير وسطها يحوس عليها. راح خويا وما عجبنيش الحال، لا من خزرته ولا من هدرته. ولدي ولا في حاله يا حاها الطفل مالو كي دعوته. لز ليا ولدي وقال لي ما هاتي لي يديك. عطيت له يديا ودارها في صدرو هاك، زير عليا ودارها في صدرو. قال لي اما وراني حاس روحي كاع خاوي من الداخل، يا انا راني منادم وواقف بصح كل شي راه فيا خاوي. قلت له حوجي انا في وليدي، روح وليدي استغفر الله وروح قرا قران وبدا الصلاة. ها وليدي ها وبدا الصلاة. قال لي ما والله الا بديت نصلي، دوك نروح ندوش وصباح نصبح نصلي لك كتب ربي. انا حسيت بحبيبي عنده حاجة، حسيت في وليدي كاينه عنده حاجة، وحاجه ثاني ماشي حاجة قليله. والمروح تاع خويا والخزره تاع خويا والنبره تاع الصوت تاعو ما ريحتنيش. عيت ما نسايس بالسياسة وغير شا عندك شا عندك، والو واحد فيهم ما بغاش يطفي الجمرة اللي فيا. جا وقت الحشا وتلمينا كاع وقعدنا نتعشاو. يشوف فيا ولدي ويضحك معايا ديك الضحكة الشابة، هذيك الضحكة اللي نبغوها كاع، وكأي والدين يبغوا ضحكة ولادهم. يضحك معايا ويهضر ويضحك مع باباه ويشوف في خاوته من الكبير للصغير الضحكة تاعو. وليدي انا عنده واحد الضحكة تدخل في القلب. جا وقت الليل وكل واحد راح البيت تاعو، وهو كو داير له بيته وحده يرقد فيها، وزوج اخرين مع بعض والطفله وحدها. روحي انتيا من رقدت بعدك وصاي سكرنا وروحنا في ديك الرقده تاعنا، كانت جوايه الوحدة، وحنا نسمعو تقرقيب ونسمعو حركات ماهيش طبيعية. قلت للمخلوق تاعي يا وليدي حكاش حاجة راهي في الدار تقربيع، شوف شا كاين. قال يا ودي ما ديريهاش، بالك كاش واحد فيهم ناض لهذيك البيت ديك الجهة. تقوى تقربيع. نضت انا وياه، كي نضت انا وياه نلقى هذيك الجهة تاعي تاع الاول معمره ناس، وانا شفتهم هذوك الكلاب الجيعانين تما في داري. راجلي قال الله اكبر، وانا قلت له حوجي انا تميناهم. انا سمحت الزقا تاع ولادي، بصح ما عقلت لا هذيك الدار ولا هذيك الدار. جيت ندفحت كيما هكا، بغيت ندمر ونفوت، ادمرني. ناض المخلوق تاعي شبك فيه، قالوا ما توشيهاش. ذبحوا واقف، ذبحوا واقف، ذبحوا واقف. ذبح ذبحه وحده وطحت عليه. قال لي هس نكملك معاه، هس نكملك معاه ونلحقك بيه. خرجوا من الديار زوج، والطفله داينها هكا رافدينها ومتغاشيه. حوجي انا بنتي وراكم داينها، جيبوا لي بنتي. شكاين شكاين. خرجوا راحوا، ما فرستهمش شكون وما عرفتهمش شكون، الوجوه مغبرين وموسخين كاع ما ينشافوش. قالي بالك تذبحي وبالك ديري شي حاجة، ماناش بعاد، رانا غير هنا نعاودو نرجعوا لك، بالك حلفوا فيا. وهما بعدك داو بنتي، وانا وليت نحبي كيما داك الدري صغير لحقا في بنتي، جيبوها جيبوها. ما حدش في روحي، ما حدش في روحي، ما حدش في روحي، صدقوني وربي شاهد عليا. جريت في جرتهم نضبح، ها بنتي ها بنتي ها بنتي. ولا واحد من الجوارين غلب عليا، ولا واحد من الجوارين حس بيا وعرف شا عندي ولا سقسا ولا حتى الغال البوليسيه. خرجت كاع برا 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 للزنقه وبراسي عريان، جيبوا لي بنتي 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 بنتي. كي l'auto بعدت عاودت دخلت للدار انا عندك المخلوق تاعي، ها حبيبتي ما ها حبيبي ربي وها سيدي ربي وها سيدي ربي وها سيدي ربي. انا دخلت لديك الدار وانا نصيب ولادي كاع كيما راهم في ثلاثة، هذاك في chambre تو فشلت انا غير شفت عبد قاع في chambre تو بدمو، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما طقتش نكمل، ما طقتش نكمل، ما طقتش، طحت على حدو ساميتو بعدا وتكسلت. ما عرفتش كاع الدنيا كي راها دايرة، ما عرفتش كاع وجبت خبر للدنيا وراها واصله. لقيت روحي في السبيطار والناس دايرة بيا وخاوتي وغاشيه والبوليسيه واقفين عليا. قال لهم الطبيب خلوه حتى تريح، ماهيش قاضبه روحها. قلت له واش من قاضبه روحي، شابقى لي داو لي بنتي من قدامي وولدي كتلوه لي. ناضت البوليسيه تبحث فيا، قلت لهم استناو خبروني ولادي الاخرين كيما راهم، شا عندهم وكي صرا لهم. ولا واحد يشوف في واحد، واحد يشوف في واحد، وهكا العيون تاعهم هكا تنزل بالدموع. عرفتها بلا ما يقولوا لي. نداك السبيطار قلبته، السبيطار قلبته حتى ولاو يديروا لي في البرا باه نتكالما ونسكت على روحي. سقساوني البوليسيه من بعد الغدا من داك سقساوني، قلت لهم ما على باليش كاع واش صرا، الشي اللي شفتو وسط الدار تاعي معمره بهم هكا يبوشوا في الدار. قالوا لي صبنا الباب الفوقاني تاع la terrasse تاعك محلول، حليتيه؟ قلت لهم لا ما حليتوش. تفكري مليح وتكاكاي، قلت لهم بديتي ما حليتو ما نخرتو، موافقة كي نطلع الفوق ننشر نبلعوه مورانا، ورانا عارفين دعوه ماشي مليحة نبلعو اللي يخرج فينا نبلعو، وحنا برواحنا ما نطلعوش الفوق، لو كان ما تكونش نشير ما عندنا ما يطلعنا الفوق. هادي من نهار الاول راهي فيا. قالوا لي شكون جا عندك يبحثوا فيا؟ نتفكر شكون. قلت لهم اليوم على نيتي ما كاش يدخل عليا ما غير خويا. حكيت لهم كاع شا صرا في ديك الليلة. قعدت بلا نوايح، قعدت وحالتي عالم بها غير الله. داري خلات، راجل ذبحوه، ولادي تاني كتلهم لي، والطفله داوها. هبلت مع دوك المهبله، وليت نتلاوح من بلاصة لاختها، وليت نتبربص في الارض حتى يرفدوني ويتشكوا لي برا. بوليسيه راحوا رفدوا خويا وما خبرونيش، انا غاشية ما خبرونيش. رفدته البوليسيه وقعدت تتحقق فيه، طولت معاه، واللي اكتشفوه باللي خويا كان منهم في الارهاب ومطلع ولادو، حتى هو مورط ولدي. وولدي على حساب ما حكاولي من بعد هادي، من بعد ولدي على حساب ما حكاولي ورطوه وجبد منهم كشغل خاف وندم، ومن ورطوه قالوا له يا تكمل معانا يا نقتلوك، وهو ما كانش دا في بالو بلي يقتلوه. انا وليدي كان يقول لي ما هيا نرحلو، كان يقول لي هيا نبيعو السكنة، انا ما تولهتش، انا ما ديتهاش. اما انا كنت جا قال لي ما راني مورط، راهم بيحوسوا عليا بيقتلوني، يا نهرب نهرب واضرب بكبيره وين ما داتني الارض هذيك هي، يا لو كان بات في القواطين، يا لو كان بات في الخراطين، يا لو كان بات تحت القناطر، يا ولدي ما نخليه ونهرب به. انا نحسب به حاجة واش عليا، راه كاره وراه في وقت الضيق ويحوس غير يهجر من الدار. قعدت عند ماليا وبين خاوتي، ما نجمش مرت خويا انايا، مرت خويا قلت لهم غير هي اللي ما تقابلنيش بها بدوك البنات، حتى ولادو وما بانوش لا خويا لا ولادو، الله لا تردهم. جاني حال عليها قلت لهم نقتلها نقتلها، لو كانت بالي نقتلها. حاوزتها ما قلت لها خرجي عليها دار مالك انت شريكتو اخرجي. تبكي وتبكي قالت لك انا ما على باليش ما على باليش. قلت لها ما نتقابلش انا وياك. بابا قال يا ودي هي مرا بالك ما على بالهاش ولادها ولادها. قلت له انا ولا هي في الدار. طردوا لما ليها جاو وداوها وقعدوا هما ينفقوا عليها. وليت ساعة ساعة ومرة مرة نهود ديك السكنة تاعي، نشوف ولدي هاكا يمشي قدامي، نشوف ولدي هكا داك عبد القا يتحكك عليا، نشوف دوك الشاشله زوج خاوتو هكا يلغاو عليا، وليت حاسه روحي راني عايشه في وسطهم. يشوفوني خاوتي ويشوفوني ماليا نضحك ونهضر ونهضر، يسموا يقولوا لي هيا نرجعوا، نقول لهم لا. قلت لهم لا، خلوني نقعد مع ولادي. تحاسبوني بربي لو وليت نشوفهم دايرين بيا، وليت نشوفهم ونهضر معاهم ونوجد لهم زعما معاهم في الدار. قالوا لي هيا، قالوا لي بيع السكنة، قلت لهم ما نبيعش حتى ولادي، ولادي صغار وراهم يجوا ليا. انا وليت كي نقول لهم باللي ولادي راهم من هنا راهم يجوا عندي، ما امنونيش وحسبوني واقيلا هبلت ولا تخلخلت. لا لا، انا ولادي كنت نشوفهم، ويجي هذاك يعنقني وهذاك يعيط لي وهذاك يندهني كيما العوايد والعوايد. بعد فترة زيروني بزاف وقالوا لي ما تبقايش براسك، لامتني عجوزتي ولامني شيخي، وانا نحشم بزاف بزاف من شيخي. قال لي يا بنت خويا بيعي ديك السكنة وسكني مع غاشيك ولا شري سكنه وقعدي. قعدت انايا وشريت سكنه صغيرة قدي، وجات تما وبابا سكنوا عندي، والعجوز في الحق ما فارقتنيش، ولاد حمتي دوك ولادهم ما فارقونيش، ولاد خوتي ما فارقونيش، نتلاوح ما بيناتهم خطره هاك خطره هاك، وانا غير هكا جسم جسد بلا روح لداخل وبلا قلب. انا كون نقول لكم مازلت نشوفهم ونهضر مع ولادي، شا تقولوا فيها؟ غاي تامنوني في هادي؟ ما كاش اللي باغي يامنني. الحمد لله يا رب العالمين، ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يا ربي يرحم اللي ماتوا في العشريه السوداء، وتحياتنا للجيش كبيرة كبيرة كبيرة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفضلا وليس امرا، ديروا لايك والاشتراك وال partage، وربي يجازيكم ويحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.